لا تنسى الاشتراك في القناة ومن ثم تفعيل الجرس، وأيضا ادعمنا باللايك. السلام عليكم أعزائي الكرام، مرحبا بكم في قناتي Animals World. سوف نتطرق في هذه القناة إلى محورين. المحور الأول سيتضمن مواضيع متنوعة، سيكون تركيزنا حول عالم الحيوانات وكل ما له علاقة بالطبيعة، بما فيها الظواهر الطبيعية التي تظل غامضة ليومنا هذا. أنا شخصيا أحب اكتشاف الأشياء الغامضة وتحليلها. أما المحور الثاني سيكون حول استخدام الإنستغرام وكيف يمكن النجاح فيه، وذلك من خلال تجربتي المتواضعة. هذه القناة ستكون جبارة بشكل كبير. الآن أنت قادم إلى قناة Animals World فضلا وليس أمرا. أتمنى من كل قلبي أن تنال قناتي إعجابكم أولا. ثانيا، أرجو منكم دعمي لتقديم أفضل ما أملك عبر الاشتراك في القناة. ثالثا، أرجو منكم تفعيل جرس التنبيهات لكي يصلكم كل جديد قادم بإذن الله. وبإذن الله عندما نصل إلى عدد معين من المشتركين سنبدأ في تنزيل المقاطع. قد يكون هذا الفيديو فقط لتقديم القناة، لكن سوف نتكلم عن بعض المواضيع كالطبيعة والظواهر الطبيعية، الغابات، مملكة الحيوان، إلا أننا سنتكلم عن هذه المواضيع بشكل مختصر بتقديم عدة مقدمات صغيرة لتمكين المتفرج من معرفة المحتوى الذي سوف نقوم بتقديمه. مملكة الحيوانات. تتكون مملكة الحيوان من مئات الآلاف من أصناف الحيوانات المختلفة، والتي تتباين في الحجم من حيوانات وحيدة الخلية لتصل إلى الحوت الأزرق الذي يعتبر أضخم الحيوانات على الإطلاق. تنتشر الحيوانات في جميع البيئات من حولنا، حيث توجد في المحيط وتتكاثر على الجبال وفي الغابات وداخل الصحراء، كما تمتد السلاسل الحيوانية لتصل إلى الأقطاب المتجمدة. ومع مرور الزمن قامت العديد من الحيوانات بالتكيف حتى تتلائم مع البيئة المحيطة بها. وعلى الرغم من وجود أنواع متعددة من الحيوانات ذات الصفات الغريبة، إلا أننا نظل نصنفها ضمن الحيوانات وليس ضمن النباتات. الآن سوف نتحدث عن الطبيعة. الطبيعة بمعناها العام هي العالم الطبيعي أو العالم الفيزيائي أو العالم المادي، ومن المعتاد أن تعني هذه الكلمة البيئة الطبيعية أو الحياة البرية، بمعنى الحيوانات البرية والصخور والغابات والشواطئ وكل تلك الأشياء التي لم يتم تغييرها جوهريا بواسطة تدخل البشر، أو التي استمر وجودها على الرغم من التدخل البشري. والطبيعة هي أساس الجمال الذي خلقه الله سبحانه وتعالى في هذه الأرض، فعين الناظر قادر على إدراك هذا الجمال من خلال ملاحظة العديد من مظاهره في الطبيعة من حوله، مثل المروج الخضراء الشاسعة والمياه الشفافة المتدفقة من الشلالات والينابيع الجارية في الأنهار، ومناظر البحار والمحيطات التي تنعكس عليها أشعة الشمس الذهبية عند بزوغ الشمس أو عند غروبها، بالإضافة إلى الغابات ذات الأشجار الكثيفة ومناظر الجبال الجليدية في مناطق القطبين ورمال الصحاري الذهبية والأنواع المختلفة من الأزهار والورود التي تغطي العديد من المناطق على سطح الكرة الأرضية. أخيرا وليس آخرا، الغابات أو ما يعرف بالأشجار والشجيرات. تعرف الغابة لقطعة أرض تنمو فيها عدد من النباتات بين الأشجار والشجيرات وغيرها، كما أن للغابات عدة أنواع منتشرة
في مختلف المناطق على سطح الأرض. تواجه الغابات الطبيعية في مختلف الدول من مشاكل تهدد استقرارها، ينتج ذلك عن التوسع في العمران والزحف المدني نحو الأرياف، وهو ما يؤثر على البيئة وعلى الطبيعة الكونية التي خلقها الله تعالى. فمن الضروري جدا العناية بكل من الأشجار والنباتات لتعويض ما ينتج عن عمليات الاستغلال للبقع الخضراء على سطح الأرض. في الختام أتمنى أن يكون هذا المقطع قد أعجبكم، ولا تنسوا الاشتراك في القناة ودعمي عبر اللايك، وشكرا لكم. كنتم مع قناة Animals World. إلى اللقاء.